تعال اقول لك ازاي تاخد اي بيتزا من اللي قدامك دي ببلاش. كل اللي جرب المكان ده قبل كده قال ان ده احلى براند مصري بيعمل بيتزا 88. دي اول مره ليا اجربهم فيها. اشتريت 2 بيتزا واخدت 2 تاني فور فري، وهقول لكم ازاي اخر الفيديو. لا، تحفة. الجبنة اللي مستخدمينها حلوة قوي وعليها صوص مدخن كده طعمه حلو قوي. تاني واحدة بقى معانا هنجربها اللي هي البيبروني. بصوا هي شكلها لوحده اصلا يفتح النفس من غير اي حاجة. كمية بيبروني محترمة، والعجينة بتاعتهم كده هشة وشكلها تحفة. حتة كمان خطيرة. بسم الله. الصوص بتاع البيتزا طعمه حلو قوي بس محتاج يزيد شويه. دي بقى بيتزا تشيكن رانش، انا مش محتاج اتكلم عن اي حاجه، هي شكلها باين ان هي تحفه. فيها مشروم مع الفراخ والطماطم. مشكلتي الوحيده بس مع البيتزا دي ان هما موزعين الفراخ غلط. يعني في فراخ هنا السلايس دي فيها كتير ودي فيها كتير، دي ما فيهاش. يعني دول 2 سلايس كل واحده فيها قطعه واحده بس. فهم محتاجين بس يوزعوا الفراخ كويس وتبقى طعمها تحفه. صوص الرانش بتاعهم خطير. اخر واحده معانا ودي عباره عن تشكيله لحوم عامله كده زي السوبر سوبريم. اوه. امم الصراحه انا بقالي كتير قوي ما شفتش براند مصري بيعمل بيتزا بالحلاوه دي. وبالنسبه للعرض، كل يوم 2 لما تشتري بيتزا بتاخد التانية ببلاش. انتوا بقى ايه احلى مكان بتاكلوا منه بيتزا؟